لو ماتش ديال غدا ان شاء الله باذن الله يكون لونطون ديال لا كومبيتيسيون. كيف ما كيعرف الجميع هاد لي كومبيتيسيون كيتلعبوا على جزئيات سور دي بتي ديتاي اللي هما صغار، واللي غيتحكم في هاد لي ديتاي ان شاء الله باذن الله ديال المقابله هو اللي غيفوز، لانه سي با ليكيب اللي كتكون فافوري هي اللي كتفوز بهاد المقابلات، ولا ليكيب اللي كتكون فافوري في الجروب هي اللي كتحصل على التاهل بالنسبه للدور الاول. مقابلات كتلعب مقابله ماتش باغ ماتش، لانه كيف ما قلنا دون لي جروب il y a toujours des matchs à gérer، لانه باش تضمن التاهل للدور الثاني. والدور الثاني ان شاء الله باذن الله نقدروا ديك الساعه كيكونوا دي ماتش اللي هما ديريكت كتلعبهم، كيكون عندهم حتى هما التحضير ديالهم خاص. فلهذا المقابله ديالنا اللي غتكون غدا ان شاء الله ضد لا غومبي فهي مهمه بالنسبه لنا، لانه غتعطينا حظوظ كبيره باش نقدروا نتاهلوا ان شاء الله بالنسبه للدور الثاني. الفرقه اللي كيلعب فيها في اسبانيا اللي غانيز، وانا واجد هنايا مع الدراري 100% نعطي الماكسيموم ديالي كيف ما كنعطي في اي كومبيتيسيون في اي ماتش، لحقاش بالنسبه لي انايا اي ماتش اللي تري امبورطون بور موا كنحاول نعطي الماكسيموم ديالي، لحقاش البوان فور ديالي هو انني نعاون لو جروب فيك شو ان ليدر ديال ليكيب وكابيتان ديكيب. يعني انا اول واحد اللي خاصني نموتيفي الدراري وهادشي اللي كاين. وني بيان كونسونطري ان شاء الله الغدا 100% موتيفي بلوس كو جامي، لحقاش اون با لو شوا ليغور. كيف ما كيف ما حسبنا اننا نديرو الكاليفيكاسيون ابخي 15 دابسونس، ان شاء الله هاد لا كومبيتيسيون حنا وني لا باش نرومبورتيو لا فيكتوار، ان شاء الله نرومبورتيو لا كوب، لحقاش اون با لو شوا اون فا فيغ وتيق في الدراري 100%، لحقاش انا دي كاليتي انورم والدراري واعي المسؤوليه اللي عليهم. يعني عارفين واش غادي نديرو دي ديبي على فان، بقاو كونسونطري باش نحاولوا ان شاء الله نونوريو البلاد ديالنا والناس اللي كيتسناونا ونمشيو كاملين فرحانين ان شاء الله. بالنسبه لي لو جونغ دو كومبيتيسيون فكنظن بانه الضغوطات كتكون فيهم، ولكن حاولنا حنا بانه نخلصوا اللاعبين من الضغوطات، لانه ديجا عندنا ضغوطات كبيره في تونس، لانه كيف ما كيعرف الجميع لي كونديسيون اللي كانوا في تونس كانت فيهم ضغوطات كبيره. فاحنا خدينا لابيتود على هاد الضغوطات، اللاعبين متحرر، لان ملي كيكون لو ترافاي وكتكون واحد الخدمه اللي هي قاعديه. ديجا اون يو با مال دو كومبيتيسيون، اللعابه عندهم اون تيل اكسبيريونس، لانه ماشي هذه اول كومبيتيسيون اللي غنلعبوا، لانه مرنا بدي كومبيتيسيون اخرين، وهذا عمل اللي قمنا به باش نقدروا اليوم نوصلوا لهذا الشيء. ومن ضمن هذا العمل هو التغلب على الضغوطات. فكنظن بانه بالنسبه ليا اللاعبين بالنسبه ليا الضغوطات كلهم متحررين منها، لانه كيف ما قال الا بغيتي تكون بارمي لي فافوري ولا بغيتي تكون في البوديوم فغتكون كاع لو ديتاي خاصك يل فو با لو نيغليجي، و لو ديتاي صافي في بارتي لا بريسيون صافي بارتي دو ديتاي. الا ما قدرتيش تغلب على لو ديتاي فما تقدرش تمشي بعيد في هذه لا كومبيتيسيون. فالحمد لله حنا وجدنا اللاعبين من الناحيه النفسيه ومونطالمون يسون بري باش ان شاء الله يبداو هاد لا كومبيتيسيون، لانه كيف ما قلنا لو بروميير ماتش سي توجور هو لا كلي ديال بانك تمشي بعيد في اي كومبيتيسيون. اليوم ان شاء الله باذن الله حنا وصلنا هنا لموريتانيا، درنا العمل اللي كان خاصو يدار، لانه كيف ما قال وصار سي عادل فصافي 15 ans qu'on n'est pas qualifié. اليوم on est qualifié، ولكن كاليفي عن جدارة واستحقاق، لان عندنا ان تري بون جروب اون فا ليكسبلواتي ان شاء الله باذن الله باش نقدروا نحققوا نتيجه غدا ايجابيه اللي تعطينا حظوظ كبيره باش نقدروا نتاهلوا للدوزيام تور ان شاء الله في هشام. اولا الاختيار ديالنا لمدينه العيون كان سيميلاسيون بوغ لي فاز فينال، لان كنا كنعرفوا بانه ديجا عندنا ليكسبيريونس، لانه ديجا لعبنا في لا موريتاني اون ايتي ديسكاليفي في لي يو 19 اللي فات طونك جيتي لادجوان ديال السي مصطفى مديح الله يرحمه. فكنعرفوا لي كونديسيون، كنعرفوا لو فاكتور لو بلوز امبورطون اللي كاين هو الرياح. فلهذا اختارينا مدينه العيون للسخونه ديال الحراره اللي كتكون فيها المفرطه، وحتى بالنسبه للرياح، لانه كيف ما قلت وصلت ليه هاد لي كومبيتيسيون سي لو ديتاي هو اللي كيتحكم فيها، وهاد الرياح في بارتي من هاد لي ديتاي اللي ما خاصكش نيغليزيهم، لانه تقدر تكون عندك ان تري بون ايكيب اللي كتلعب الكره، ولكن ضد مجريات المقابله تقدر تلقى 2 حتى 3 الاهداف، لانه الرياح هنايا قويه بزاف. وحنا من خلال التمارين ديالنا كنا عرفنا بانه غتكون رياح قويه، وداك الشيء علاش درنا مدينه العيون وخديناها كمعسكر، وقمنا بمقابلات اعداديه في الوقت اللي غنلعبوا به مع في لا كومبيتيسيون، باش تكون عندنا اون ادابتاسيون كليماتيك وان ادابتاسيون بور لو فون وان ادابتاسيون بور لو تيران، لانه كيف ما كنعرفوا المقابلات اللي غتلعب هنا لا بنواديبو ولا بنواكسوط غتلعب على ارضيه اللي هي ارضيه ديال عشب اصطناعي، وكيف ما كنعرف
الا ما تادابطاتيش وما درتيش واحد التمارين وما تمرنتيش على عود اصطناعي فيقدر يدير لك بزاف ديال لي بروبليم او نيفو د لارتيكولاسيون. فلهذا كانت عندنا اون ادابتاسيون واختارينا من بعد ما كانت مشاورات مع لو ستاف كله سيرتو لو ستاف ميديكال بانه اختارينا مدينه العيون باش نقدروا نحضروا فيها. بالنسبه للمجموعه فكنظن بان المجموعه هي مجموعه متساويه. كيف ما قلتي فريق غامبي فريق قوي لانه شفنا حنا اون فيزيون كيلكو ماتش ديالهم فكنعرفون فريق اللي هو قوي كي عنده لاعبين عندهم بنيه جسمانيه قويه. كيبقى المنتخب الوحيد اللي ما غريبش على المنافسات اللي كيشارك تقريبا كل ايديسيون هو المنتخب الغاني لانه كنعرفوا منتخب اللي عنده. بالنسبه لي فمجموعه متساويه ابار لو غانا اللي عنده ان اكسبيريونس او نيفو دو سيت كومبيتيسيون على مدار السنوات الماضيه، ولكن كتبقى بانه لا كومبيتيسيون كتلعب اللي موجد مزيان واللي غيميتريزي لو ديتاي فهو اللي غيتحكم بها. لانه كيف ما قلت لك انت كتقدر بريباري ليكيب فيزيكمون تاكتيكمون اي تكنيكمون اي لو بلو important c'est mentalement ولكن كتبقى parfois il faut s'adapter avec les conditions climatiques ou s'adapter avec les conditions de la compétition الا بغيتي تمشي فيها بعيد. كنعرفوا فريق الغامبي فريق اللي هو فريق قوي اللي هو معرف في من خلال المقابلات اللي شاهدنا ديالو. ففريق كيتسم بواحد السرعه في الاداء، لاعبين اللي كيارسلوا كونستامون لو بورتور، سي اون ايكيب اللي هي كومباكت، ايكيب اللي هي قويه. ولكن الحمد لله باذن الله حنا عندنا لاعبين اللي في المستوى الكبير وغنوجدوا هذه المقابله كوم يلو فون ان شاء الله باذن الله باش نقدروا ان شاء الله نحققوا فيها نتيجه الفوز اللي غتعطينا واحد الاريحيه وتقدر تعطينا حتى واحد لافونتاج باش نقدروا نكونوا ان شاء الله باذن الله تيت دو جروب باش ان شاء الله ندوزوا لو دوزيام تور ونكون عندنا واحد عاوتاني تكون عندنا واحد لا شونس كبيره باش نقدروا ان شاء الله نكونوا بارمي لي زيكيب اللي غيكونوا في البوديوم ان شاء الله باذن الله. الصعوبات اللي نقدروا نلقاوها هي كيف ما قلت لك العوامل اللي هي مناخيه اللي تقدر تاثر على الفريق، لانه كيف ما قلتي الا ما كانتش اون ادابتاسيون مع لو فون اللي هو كيشكل لنا بانه عائق كبير وعائق حتى بالنسبه للمنتخب الغامبي لانه الرياح قويه من مدينه نواديبو. وكنعرفوا الاهميه ديال المقابله، هو مقابله اللي كتبقى مهمه كيف ما كنعرفوا فالونطام دو كومبيتيسيون بالنسبه لاي كومبيتيسيون لا كوب دافريك ديال لو U20 لا كان لا لو شان لا فكتكون المقابله الاولى حاسمه. الى ربحتي المقابله الاولى كتكون عندك واحد الاريحيه كبيره وكتخليك تبدا لا كومبيتيسيون بواحد لو مورال اللي هو كي خول لك بانك تمشي بعيد فيها. والمقابله الاولى الى ما كانت فيها نتيجه ايجابيه فكتدخلك في حسابات اللي هي ضيقه وما كتخليكش بانك تكون عندك اون فيزيون اللي هي واضحه. فلهذا حنا كنتمناو ان شاء الله باذن الله وحنا الحمد لله محضرين لهذه المقابله جيده وعارفين الصعوبه ديالها، هي بانه ان شاء الله باذن الله خاصنا نفوزوا بها ونحزوا 3 نقاط اللي تخول لنا باننا نكملوا لا كومبيتيسيون ديالنا ونمشيو فيها باريحيه كبيره ونحطوا ضغوطات حتى على الفرق الخصم. لان من كتربح نتايا بالنسبه لك ليكيب اللي خسرات كتدخل في حسابات ولي زيكيب الاخرى حتى هي كيكون عليها ضغوطات كبيره، وحتى بالنسبه للاعبين كيتزال واحد الضغط كبير وكتعطى واحد لا كونفيونس اللي تقدر تابوردي بها لا كومبيتيسيون كوم يلو. اولا كنشكر الجامعه الملكيه المغربيه لكره القدم في شخص الرئيس ديالها السي فوزي القزع لانه توفرت لنا جميع الامور وجميع الظروف المواتيه باش نقدروا نجهزوا فريق اللي هو في المستوى ونكونوا بارمي لي فافوري بانه نفوزوا بلا كومبيتيسيون ان شاء الله، ولما لا نكونوا بارمي لي زيكيب ان شاء الله اللي غتكون في لو بوديوم. كيف ما قلت بانه ديجا ابار لو سونتر اللي كنتوفروا عليه ولا ديجا لي زانستالاسيون اللي كنتوفروا عليها في المغرب ولا التركيبه البشريه اللي كنتوفروا عليها فكنتوفروا تبارك الله الحمد لله. حنا فخورين بكونوا حنا كننتميو للمملكه علويه شريفه اللي كتخول لينا بانه نحضروا في جميع المناخات. لانه كانت لا كيستيون اللي قبل كنا هضرنا على لي كونديسيون كليماتيك والادابتاسيون لا سيميلاسيون بوغ لي فاز فينال. فالحمد لله كيف ما كانت موريتانيا الجو ديالها فهو مناسب لان العيون الجو ديالها مناسب وادابتي العيون، كون كانت عندنا كومبيتيسيون اللي غنلعبوها في ظروف اللي هي بارده فنقدروا نحضروا في مناطق اخرى. فلهذا الحمد لله فتو لي كومبوزون الحمد لله كتوحي وتو لي كومبوزون عاوناتنا باش نكونوا ان شاء الله في المستوى الكبير وباش نحطوا نتيجه ايجابيه ونفرحوا المغاربه فريق الجمهور المغربي والشعب المغربي اللي كينتظر منا الكثير. كنتمنى ان شاء الله باذن الله نمشيو ابعد الحدود في هاد لا كومبيتيسيون ان شاء الله. وكيف ما كنعرف البطوله المغربيه في اقوى الدوريات اللي كاينه فكنظن بانه اللاعبين اللي كيتوفر عليهم المنتخب المحلي فلاعبين في المستوى الكبير، لانه حنا كنا كنعرفوا منذ البدايه ديال لا كومبيتيسيون باننا نيتي لي فافوري
لانه اللاعبين اللي كنتوفروا عليهم لا الجهاز التقني لا لي كونديسيون اللي تحضرت فيهم المنتخب المحلي لا حتى بالنسبه للدعم اللي كان، فكنظن بانه كان كيوحي بان المنتخب المغربي، وانا ما كانتش عندنا بالنسبه لينا سيتي با اون سوربريز، لانه ملي كتوفر على لاعبين قوي وكتكون عندك اون غروند فارياسيون في لو جو، فكنظن بانه بانت على التيران. لانه ولا سنا المقابلات ديالها ابار لا ماتش ديال التنزاني اللي رواندا اللي كان فيه شويه كان إلي تي ان بتي بو سيغي وتلعب على لي ديتاي، فكنظن بانه المقابلات كلها اللي فاز فيها المنتخب المحلي ففاز بها عن جداره واستحقاق وبحصص اللي هي عارضه نتيجه واداء. لا بريسيون كيف قلتو في بارتي دو فوت، البريسيون هي عامل من العوامل اللي كتكون كيف الرياح، كاين لا بريسيون، كاين التيران، كاينين بزاف ديال العوامل اللي الفو بيان لي جيري و الفو بيان لي ميتريزي. هاد العوامل لا ميتريزيتهم فكنظن بانه طون كو تو فو اتر شامبيون هاد العوامل كلها خاصك تحكم فيها. الا ما تحكمتيش في هاد العوامل كيفاش غتكون انت شامبيون وانت ما كتحوز؟ لو ديتاي دو ديتاي يفو با لو نيغليجي، وان شاء الله باذن الله حنا عندنا مجموعه ديال اللاعبين اللي في المستوى الكبير، حضرنا ما هو فيه الكفايه، قدمنا مقابلات اللي هو اعداديه في المستوى الكبير. نتمنى ان شاء الله باذن الله هذاك الاداء اللي قدمناه في المقابلات ان شاء الله باذن الله الاعداديه يكون غدا ان شاء الله ضد لاغومبي، ونتمنى وانا واثق في اللاعبين ديالي بانهم ان شاء الله باذن الله غيكونوا في الموعد وغيفرحوا الشعب المغربي ان شاء الله باذن الله. شكرا للاخوان.